بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نتعلم كيف نختار ملف باستخدام الفورم، وكمان كيف ممكن أعمل أنا مربع حوار. في البداية هنطلع هسه على التشويس فايل. بظهر عندي بتون بكبس عليها مباشرة راح يفتح لي البراوزر الموجود عندك على الجهاز، كان ويندوز أو كان ماك. هيطلع عندك الملفات، مثلا بتختار هاي السي في وبتعمل اوبن. فهون تغير الاسم، صار CV_2022. القسم الثاني هو راح يكون عبارة عن about yourself، وهون راح نستخدم شغلة اسمها text area. بالتكست area تقدر تكتب قد ما بدك، ما في حدا بيحكي لك اكتب اشي معين، بقدر اكتب قد ما بدي. في نقطة مهمة، طبعا هذا الخيار مش راح يظهر عندك، انا هون ضايف extension بتساعدني في تصحيح الجرامر، مش راح تظهر عندك. تعال نطبق الفكرة عشان تكون واضحة. فأول إشي راح نبلش بموضوع التشويس فايل. أنشأت لك فولدر جديد سميته 26 فورم بارت 6. آخر كود كان عندنا بدنا نضيف تحتيه أول إشي نكتب سكشن. بداخل السكشن أكيد لازم يكون عندي ليبل. هون بدي أستخدم الفورم وبدي أكتب CV، وهون بدي أحكي له أبلود CV. بدي أضيف هنا تو سبيس and non breaking space، كمان مرة and non breaking space. بعد الليبل في عندنا input من نوع فايل، التايب فايل، والنيم هون راح يكون عندي CV. الاي دي لازم يكون نفس فكرة الفور، فلازم يكون ايش CV. شو معنى كلامي؟ إذا كبست على الأبلود CV مباشرة حيفتح لك الفايلات. سيف وتعال نطبق جو لايف. مباشرة لو كبست على التشويس فايل راح يفتح لي البراوزر. هاي بدي اختار مثلا CV22، أو أعمل كانسل وأكبس على أبلود CV، نفس الفكرة. هاي بدي اختار هون CV 2022. أتمنى تكون فكرة الفايل صارت واضحة. أعمل صمت، هي حكالي CV بداخلها CV underscore 2022 PDF. هو الملف عبارة عن PDF. بعد هيك تعال نطبق فكرة التكست اريا. بعد السكشن راح أضيف بريك، بعدين أكتب سكشن. بداخل السكشن بدي أضيف هنا تكست اريا. أول إشي النيم، هي الاسم راح يتخزن فيه الداتا، بدي أحكي له مثلا هنا about. الاي دي ما في حاجة له فراح أمسحه. بعدين في عندي هنا كولوم وفي عندي رو. الكولوم هو كم عمود راح يكون موجود عندي في التكست اريا، والرو كم صف. متأكد راح تحكي لي مش فاهم الفكرة هاي. سيف وتعال نشوف النتيجة. أول إشي حكينا كم رو راح يكون عندي 10. هي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. كم عمود؟ هيكون 1 2 3 لعند 30. طب بدي أكبر الأعمدة، بدي أحكي مثلا 60. سيف بالضبط صار عندي 60 عمود. طب بدي أحكي أنا هون مثلا الرو بده يكون مثلا 30 سطر. هي صار عندي 30 سطر. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. طيب أول إشي بدي أضبط شوي، بدي أحكي إنه هون الكولوم 30 والرو 10. بدي أضيف كمان بليس هولدر، وبدي أكتب about yourself. سيف وتعال نشوف النتيجة. بالضبط هي about yourself، بقدر أكتب أي شيء بدي إياه وراح ينبعث مع الصمت. هي ينضاف داخل الأباوت. أتمنى كانت أفكارنا واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة اللي راح تكون آخر جزء بموضوع الفورم. ويعطيكم العافية.